عبد المغيث ستتقاسم معكم طريقة سحرية لتحضير الطبيخة المغربية الأصيلية بطريقة الجدوات. نحن هنا لتعريفكم على الوصفات القديمة النادرة، وهذه الوصفة تعمل على تقوية المناعة عند الصغار، حمايتهم من الزكام الرشح والسعال، تصفية وتنقية الصدر ابتداء من الزيادة، والأكثر من ذلك تعالج القلق، التوتر، العصبية والغازات في البطن والمغص. وأول مكون سنحتاجه هنا الكمون البلدي، نصف ملعقة منه كافية في هذه الوصفة. وأكيد هنالك مكونات أخرى غنية بالفيتامينات، وكذلك تعمل كمضاد حيوي طبيعي أو أنتيبيوتيك إهداء من الطبيعة لتقوية مناعة الجسم ضد أمراض الخريف والشتاء. هنا احتاج إلى النافع البلدي، والذي يعمل بشكل كبير على إزالة المغص وانتفاخ البطن. وسأخبركم سرا أن هذه الوصفة كنت أعتمدها لأطفالي منذ الصغر أو منذ الزيادة. القليل من قشور الرمان بالنسبة لهذه الكمية التي سنستعملها، أنا شخصيا استعملتها لسن 8 سنوات تقريبا. بالنسبة للكبار هنا، بالنسبة لقشور الرمان ننصحكم بتنقية أو رمي ذلك الرأس الذي يكون في الفوق، لأنه بعض المرات يكون به حشرات. لهذا قشور الرمان نستعمل فقط الجلفة اللي تكون عندنا باينة وواضحة، وأكيد نقوم بمسحها من الداخل. هنا سنحتاج إلى مكون آخر وقليلا منكم من يعرفه، وهو الكمون الصوفي، ماشي الكمون البلدي إنما الصوفي. نضيف كذلك القليل منه، تقريبا قياس 6 حبات، وهو يعتبر مسخن للجسم ويخرج البلغم القديم ويخلص من الغازات، ويستعمل للتسممات الغذائية الناتجة عن الميكروبات والفيروسات، ويخلص من التشنجات، ويقلل من المغص، ويطرد الغازات والديدان، ويقلل من انتفاخ البطن. لهذا ننصحكم بالرجوع إلى الطبيعة واعتماده. هو مسكن للألم بشكل كبير، لهذا يكثر استخدامه في الطب البديل وكذلك الوصفات الشعبية. حبة البركة 7 حبات منها كافية لسن 8 سنوات. هنا هادي راه كتخلصكم من مشكل ديال البرد الوليدات ديالكم، الصدر الا كان عامر، وفي نفس الوقت حتى الا كان عندكم نتوما مشاكل ديال القولون وعندكم مشاكل في الامعاء، كتحسوا بواحد الراحه ملي كتستعملوها. الا كان كيجيكم الوجع او المغص في البطن، هنا كيف كتشوفوا معايا ضفت القليل من الماء، واضفت كذلك هنا 2 ديال الكيسان ديال الماء اللي تيكونوا باردين. نقوم بخلط المكونات او تحريك المكونات قليلا، وبعد ذلك نخليوها تشد او لا تتصفى تقعد. بعد ذلك سنحتاج واحد نصف ملعقة من الكروية في حالة إلا كان عندكم مشكل ديال إسهال، كان عندكم القبض ما تستعملوهاش، أو إلا كان عند الوليدات ديالكم القبض ما تستعملوهاش. كان عندكم آلام في المعدة، حموضة المعدة، حرقة المعدة، جرثومة المعدة، اعتمدوا على قشور الرمان.
انا كيف شفتوا معايا زيت هذاك الشيء الفوقاني انه تيكون تراب لتحت. واكيد غادي نضيف مكونات اخرى للوصفه ديالنا. نقوم بالصب ديالها ونحاول انني نشيل البيديه او نضيف القليل من الماء البارد الى هذيك الاعشاب لازاله الاتربه والاوساخ، وكذلك الحجر اللي تيكون فيها. شوفوا معايا الشوائب اللي كاينين في الكأس الكبير. بعد ذلك نقوم بوضع المكونات في هذه العلبة ونمروا للمرحلة الموالية. هي غادي ناخذ كاس نقي جديد نضع فيه أحد المكونات التي تعمل بشكل كبير على تهدئة الأعصاب، خاصة عند اللي تيكونوا شديدين البكاء، أو للناس اللي كيعانيوا من مشكل الأرق، القلق، قلة النوم. رائعة عن جد. اللويزة 4 أوراق بالنسبة لسن 8 سنوات. كانت زيادة ما تفوتيش ورقة. كان تعاني من مشكل ديال الإسهال، ما نستعملوش اللويزة، نكتفي فقط بالأعشاب الأخرى. هنا ماء بارد نحاولوا نطلقوها. علاش؟ لأنه تتكون بعض المرات نايضة عليها اللواية. اللواية هي إحدى الأعشاب اللي مسمومة واللي ممنوعة منعا باتا الاستعمال ديالها، لا خارجيا ولا داخليا. دونك هنا حتى الوريقات كيطلقوا ليا في الماء، كنقلبهم داخليا، كنوضعهم على باقي المكونات كيف شفتوا معايا، ونقوم بإضافة الماء الغليان جيدا إلى هذه الأعشاب كاملة. وأكيد غادي نضيف القليل من مكون آخر فاتح للشهية، يزيد الوزن عند الصغار ويحسن الشهية عندهم، وأكيد نافع حتى بالنسبة لتكون عظامهم، وهو السمسم أو ما يسمى بالزنجلان. نضيفوه تقريبا رأس ملعقة بالنسبة لسن 8 سنوات. أما بالنسبة للصغار فما غادي يتهزي بواحد 3 ديال الصبيحات صافي. طريقة الاستعمال ديالها بعد خلط المكونات نخليوها تطلق تماما ونمروا للمرحلة الموالية، تصفية ديال هاد الأعشاب. إضافة، سمعوا معايا مزيان، القليل من العسل الحر في حالة إلا كنتو ما تتعانيو من مشكل قلة النوم. الوليدات 8 سنوات ما كنضيفوش لهم نهائيا العسل الحر في حالة إلا كان عندهم مغص، كان عندهم برد نضيفوه. الرضع الزيادة ممنوع عليهم العسل.